بوراك البيشاميل. عندي كمية poulet haché، نزيد له فص ثوم، معدنوس، فلفل كحل، شوية ملح، مغرفه صغيرة موتارد. نخلطهم في مقلة فيها شوية زيت، ندبل حبه بصل متوسطه، نزيد لها poulet haché، عصره قارص، نطيبو ونخليه على جهة. في نفس المقله نحط مغرفه كبيرة زبدة، مغرفه كبيرة معمره مليح فرينه، كاس حليب، رشه ملح، فلفل كحل، جوز الطيب، زوج مغارف كبار فرماج ولا fromage portion. béchamel راهي واجدة معانا، نزيد لها poulet haché اللي طيبناه. هذه هي la farce، نخلوها تبرد، نعمرو بها الديول الاشكال كيما نحبو، سيجار، مثلث. بوراك البيشاميل بنين بزاف، مقلي ولا طايب في الفرن.